الماتش غدا غادي يكون صعيبه، ولكن ان شاء الله نربحوا وغادي نفرحوا الجماهير ديالنا، وان شاء الله غادي نمشيو لل semi-finale ان شاء الله. نطلب لجمهورنا غادي نجي ال terrain وشجعنا، وان شاء الله غادي نربحوا غدا. اولا المباراة ديال غدا ان شاء الله كما كتعرفوا مباراة ما غاديش تكون سهله، خصوصا ان ما كتقبلش القسمة على اثنين. مباراة غادي تكون يعني كتلعب على جزئيات بسيطة، واللي كان مركز اكثر غيكون هو المستفيد الاكبر. لكن حنا عارفين المسؤولية اللي علينا، بالعزيمه ديالنا وبديال الدراري كاملين. المبتغى ديالنا ماشي هو اننا يعني نهزموا في هذه المباراة، كنفكروا في ابعد نقطة، لكن التركيز ديالنا منصب بزاف على هذه المباراة اللي لازم نحققوا فيها يعني الفوز اللي يخلينا اننا نتاهلوا للنصف النهائي. وان شاء الله كما قلت لك حنا عارفين المسؤولية اللي علينا، ومورانا 40 مليون مغربي كيتسنى الفوز، وان شاء الله نقولوا الكلمة ديالنا غدا ان شاء الله.